المستمعين غضوان والإخوة في المجلس الفلسطيني للتمكين الوطني. اليوم حقيقة احنا جالسون للنقاش حول مبادرة حركة الجهاد الإسلامي والتي أطلقها أمينها العام الدكتور رمضان شلح، وهي ذات النقاط العشر. في البداية أحب أن أؤكد على 3 أشياء. الشيء الأول، أنا بحيي حركة الجهاد لأنه حركة الجهاد المحايدة اليوم وهي تطلق هذه المبادرة وسط المشهد الفلسطيني المأساوي والمعقد والشائك والفوضوي، وفي ظل المتغيرات الإقليمية تعطي لنفسها في السياسة لونا وطعما جديدا، فهذه تحية لنا منا لهم. ثانيا، بالنسبة لحركة فتح، نعم لم ترد حركة فتح بشكل رسمي لأنه المبادرة قيد الدراسة من جميع أطر الحركة، وحتى يستطيعوا الإجابة والتوضيح لهذا الموضوع، لأن المسألة مش محلية أيضا في المبادرة وسأعرج إلى ذلك. ولكن أيضا المبادرة تحتاج إلى موافقة الأصدقاء والحلفاء، والوضع الإقليمي لا يتطلب ذلك بسرعة. ولكني أؤكد أن هذه المبادرة هي كما قال أخي الدكتور أحمد ليست ملائكية، ولكنها بشرية، فيها ما يصيب وفيها الخطأ، وبالتالي الجلسات والحوارات التي تتم هي حوارات مهمة وفاعلة حتى نصل بهذه المبادرة إلى الشيء الذي نريده لخدمة أبناء شعبنا الفلسطيني. وسأبدأ بالجزء الأول أو النقطة الأولى، إعلان الرئيس محمود عباس إلغاء اتفاق أوسلو ووقف العمل به. أنا في رأيي هذا الأمر كان يجب أن يحتاج إلى صياغة ما، كأنه بصيغة الأمر، يعني كان بودي من واضع هذه المبادرة أن يتحدث عن أوسلو. هي فعلا قضية أوسلو اتفاق انتهى فعليا، ولم يعد هناك مراحل انتقالية ونهائية، ولا يوجد اتصال سياسي ولا عملية سياسية، وبالتالي الإعلان عن إلغاء اتفاق أوسلو هو بمثابة إعلان أن الميت ميت، فهو ميت فعلا. ولكن السؤال الذي يترتب على إلغاء اتفاق أوسلو جزئيتين مهمتين جدا، يجب على شعبنا الفلسطيني أن يكون على اطلاع بهما، وهو من يقرر. أولا، سيترتب يا إخوان على الإلغاء سحب ما يمكن تسميته بمنجزات وليس مساوئ. هناك مساوئ لاتفاق أوسلو ولا نختلف مع الإخوان الذين تحدثوا في المساوئ، ولكن سأتحدث في جزئية المنجزات. مثلا جواز السفر الفلسطيني المعمول به هو جاء وفق اتفاق أوسلو. إذا أراد الشعب أن يسحب منه هذا الجواز، هذه نقطة مهمة جدا. ثانيا، طرد ممثليات منظمة التحرير في العالم التي ارتبط افتتاحها باتفاق أوسلو. ثالثا، اصطفاف المجتمع الدولي مع حكومة الاحتلال أي مع إسرائيل، باعتبار أن الفلسطينيين لم يعودوا شركاء في عملية السلام. 4، انهيار مشروع بقاء السلطة الفلسطينية، وبالتالي فقدان منظومة الدعم المالي الدولي والمعنوي، وهذا يعني إفلاس اقتصادي وعدم قدرة السلطة على القيام بواجباتها تجاه مواطنيها. أما بخصوص سحب الاعتراف بدولة الكيان الإسرائيلي، والذي نقول يجب أن نفرق منظمة التحرير وليس حركة فتح. حركة فتح ما زالت متمسكة بالكفاح المسلح في نظامها الأساسي. سحب الاعتراف في القانون الدولي هو يعني بمثابة إعلان حرب، فهل نحن مستعدون في هذه الفترة أو في أي وقت قادم لإعلان الحرب على دولة الاحتلال مباشرة؟ ثانيا، دولة الاحتلال الإسرائيلي في المجتمع الدولي تكتسب شرعية ومشروعية. اعترافنا أو عدم اعترافنا به قد يكون له قيمة وقد يكون لا قيمة له، لأنها أصلا معترف بها من كثير من الدول.
هذه بالنسبة للنقطة الأولى في الأشياء التي يجب أن نفكر فيها في قضية إعلان إلغاء اتفاق أوسلو الميت أصلا. إعادة بناء منظمة التحرير، أولا هذا الأمر لا يختلف عليه اثنان، ونحن جميعا كفصائل فلسطينية تم الاتفاق على هذا الأمر في اتفاق القاهرة لعام 2011، وهذا الأمر لن يتم إلا إذا تمت المصالحة الوطنية. ثالثا رابعا إعادة بناء لتصبح الإطار، تبني الانتفاضة الشاملة. أنا في رأيي أن تبني الانتفاضة الشاملة يتطلب الاتفاق على آليات تعزيز الصمود ودعم الشعب الفلسطيني في انتفاضته. فهل نحن مستعدون أن نضع رؤية وأهداف استراتيجية بحيث يكون الأمر معتمدا على جميع فصائل العمل الوطني والإسلامي؟ بمعنى الآن في خيارين: خيار السلام والذي أثبت فشله، وأيضا خيار المقاومة التي لم تستطع أن تحقق لنا ما نريد. هل نستطيع أن نتوافق على برنامج تكون فيه المقاومة والمفاوضات والمقاومة الشعبية وخلافه من أدوات الكفاح المسلح وغيره، ومما كفله القانون هو الدولي أساس للمرجعية الفلسطينية القادمة، أم يتشبث كل منا برأيه في إطار ما يريد، إما سلام دائم أو مقاومة دائمة؟ خامسا، لا يختلف أحد مع الرغبة في إنهاء الانقسام وتحقيق الوحدة، وهذا البند نوافق عليه. سادسا، أنا في صوت برنامج وطني لتعزيز صمود الشعب ووجوده على أرضه. هذا مطلوب شرح مفصل ودقيق ومحسوب للبرنامج الوطني لتعزيز صمود الشعب، وأنا بتحدث وبقول إنه إعلان بناء المنظمة لتصبح الإطار الوطني الجامع مع البند السادس يمكن وضعهما أو صوغهما في بند واحد. لماذا؟ لأنه إذا كانت منظمة التحرير قد أعيد بنائها ودخلت حركة الجهاد الإسلامي وحركة حماس ضمن الإطار القيادي لمنظمة التحرير، بالتالي يمكن الجلوس على الطاولة ووضع البرنامج الوطني المطلوب لذلك. سابعا، هناك ضرورة ملحة لإشراك الكل الفلسطيني وعددهم 13 مليون في كل هذه المراحل، خاصة مراحل الكفاح الوطني من أجل الاستقلال، وهذا يعتمد على البرنامج الوطني. ثامنا، سحب المبادرة العربية. بالتأكيد أنه سحب المبادرة العربية تتطلب إقناع الدول العربية بسحبها، فهل الضغط الراهن الذي نعيشه في ظل المتغيرات الإقليمية والدولية يسمح بذلك؟ تاسعا، كيف ستقوم منظمة التحرير بملاحقة دولة الكيان أمام محكمة الجنايات الدولية إذا كنا نطالب بالانسحاب من اتفاق أوسلو، طالما أنها ستنسحب من المجتمع الدولي بصفتها التمثيلية التي منحها إياه اتفاق أوسلو؟ فلا داعي لهذا الأمر. عاشرا، الحوار الوطني الشامل مهم جدا وينبغي التحضير له جيدا، وأن يكون في البداية على مستوى الخبراء وصولا إلى السياسيين. ما أؤكد عليه أن المبادرة يعني تحتاج إلى بعض التغيير في النقاط، ولكنها في النهاية تمثل الكل الفلسطيني وما يبحث عنه شعبنا في هذا الوقت. وشكرا والسلام عليكم.